عليكم الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ كنتمنى من الله تكونوا دائما بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم اخوتي ان شاء الله يا ربي البارح جات عندنا فدوى، قصرت مع خوتي، قصرنا كاملين مجموعين مع بعضياتنا، تعشينا ليهن. اليوم ان شاء الله يا ربي غنعمل معكم سكسو. عندي هناك، عندي هنا الخضرة، عندي الجعده واللفت وكروم، كل واحد شنو كيسميه، واحد جوج حبات مطيشه محكوكين والبصله، يعني اي واحد كيعرف. هنا عندي الدجاج وعندي القرع وعندي الربيع مربط. عندي اخوتي هنا الخرقوم، راه اي واحد كيعرف يعمل سكسو. اللي كنبغيو نشاركو معكم اخوتي اليوميات ديالنا. عندي القرفه ضروري، سكسو، قرفه سكسو ضرورية، البزار. عندي هنايا الماء سخن على حساب السكسو. سكنجبير هنايا ضروري اخوتي، عندي شوية ديال الملون. ايوا اخوتي هذا هو اخوتي، نشاركو معكم اي حاجة، كل واحد وخيرو في دارو. اللي كنبغيو نشاركو معكم. oui انس انس. شوفني شكون هذاك؟ هداية باب سلامتي. اجي اجي. دابا خوتي غنخلي هادي تتقلى على ما طيب لينا الجعده واللفت والكروميه هو اللي يدي الطياب. هذيك الساعة نضيف اللحم والقرع. خليكم معنا خوتي. هانتوما الحبايب ديالي، حنا درنا الفيديو ديالنا وهما ضياف. يلاه مع الضيوف. السلام عليكم خوتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنى تكونوا دائما بخير وعلى خير احسن الاحوال. تحية للجاليه المغربية داخل الوطن وخارج الوطن. كما شفتوا معنا اليوم نبيلة عملت لنا سكسو وجمعتنا، حنا ديما مجموعين، ديما مجموعين. تعشينا مع بعضياتنا. هاي انا جيت العالم حسن، نتوما عارفين السبت حد ما كيقراوش العواول. ايوا جينا نتغداو سكسو عاود نخلصوا الطريق. هيا السلام عليكم الحبايب ديالنا، كيف نتوما؟ مزيانين؟ بخير كاملين تكونوا على خير. كما كتشوفوا اليوم جبنا فيديو جديد خوتي. ديك النهار عملنا لكم واحد التحدي قتلتني انا، النهار عطيكم صافي حقوني. دابا جيت نتغدى سكسو فرحتني صاحبي. دابا جينا نتغدى سكسو. دابا خوتي انا رجعت السكسو ديالي طيبت، فورت التفويره الاولى ها هي دابا عندي، عملت له الماء ونزلت له الملح كتسعد السكسو هو توحشنا صراحة شحال ما كنا. والسكسو باش انا ما نبغيوش نعملو خاصها خصنا تجمع جمعية هيداك. مجموعة مجموعة كل واحد بوحديتو. هاد تسعة خص لي عندي نمشي أخوتي ياكلها هنايا في البلاصة. دابا غنفتح الكوكوت. عندي هنا رجعت والله ولا في طنجه، طنجه بانيه في ديك الجباليه ولا في الجهة ديال البقاسم. تما. دابا خوتي هو عندي هناك قمع نضيف دابا القرع القارعات وما بس قارعات. غنقول لك زعما تينا خليتي الربع ديالك اللي عندك مغطى. انا اصلا الربيع نشري بالزايد ونعملو في الهاشوار نطحنو ونعملو فريكو. بقى ليه نسيت. غادي بصح قاتلي سميه. خوتي عملت الخضرة يا خالي ديال الخضرة البيضاء ديال المريقه. قرعت تبارك الله داغي. باش انا عملت ولات لي شعر مبقاش. خليكم معانا. وانا كنعجب نتكي على لافاكا. نقصوا ديري التلفازه شوية. يا تخلي التلفازه وما تخليش العوام. ايوا غنقول لك اللي ما تاقش بيا يعاودها مخو مخو كله يعاودها مخو. قد تلاقي الويفي. وصحي يدبزو. غنخلي اخوتي هذا لالوز ديالي هذا الماجي تعطر ونخلي له حقه ويجي يتغدى. تبارك الله اميره وهداية تقول معنا 10 في العواوي. اللي حضروا انا ملي حضروا صاحبتي واللي حضروا اميره وهداية صافي. شوفوا خوتي المريضة ملي كيفاش جات تبارك الله. اش كاين؟ نتوما خايبين. وحدي ملي كتقول لها شي حاجة كتقول اوعدي. لا بلا صوت جايزة عمرها تقبل يا ماما خلاص انا صدقنا. خليكم معنا خوتي على ما تكملنا بلا بال. هانتوما الحبايب ديالي هذا هو سوسو ديالي اخوتي. سوسو توفق وفاء جميل. جميل جميلة وتوفق الله يعمل لكم العقل. هانتوما خوتي ضروري نتمنى نكون وفقتكم وما تنسوناش من الدعم وال partage وال like والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا. والى الفيديو المقبل ان شاء الله يا ربي. بحول.